اهلا وسهلا ومرحبا، صباحكم بالربح ان شاء الله. اليوم راها جمعه، والجمعة احنا ما نخدموش، وربي يحفظكم ان شاء الله. جبنا لكم هذه الخريده 2008. افتح المال، افتح، وان شاء الله من هيك تفتح منهم. والسومه راها موافقة ثاني، ماهيش اللي قاليه. السومه تاع زوالي، خريده تاع زوالي، تاع الصح، تاع زوالي، تاع زوالي، مش تاع زوالي تاع اللي مترفه. خريده لاباس بيها، تقضي بها صوالحك. ال peinture لازم شوفوا، ما ال peinture انا نشتي ال peinture، واللي ما يشتيش ال peinture يكتب هنا في التعليق، قال انا لا احب ال peinture. هي هذه راها base قديم. افتح capot، الله يفتح عليك. فيه خاصها شوية نقاء، خاصها شوية bricole. سومتها ثاني موافقة، لاباس بها. خاصها شوية، فيها شوية نتاع نتاع هذوك، شوي شوي فيها قلة نتاع هذاك. فيها base clean، خاصينها tuyau تاع compresseur. ال compresseur تاع l'assistée ثاني راه غا شوي شوي، ماهوش عاجبني زين، بصح لاباس. suspension، moteur، باطا، خيرات ربي الله يبارك. تاع واحد زوالي، تاع الزوالي، مش تاع الزوالي اللي مترفيه. حتى اصبح تخدم بها حضاري. والسومه واش رايكم؟ واش رايكم؟ شحال نديرو لها؟ شحال نديرو لها يا راجل؟ ما نقول لكم لا 90 لا 80 لا والو، لا 100 لا 90 لا 80 لا 100. هذه 78 مليون، وفيها ال facilité وفيها المساعدة. ورا هذه هي، ها خلها قدمها، قول هاتها هاتها. 78 مليون وفيها المساعدة وفيها التقسيط. عزيزي المشاهد، هاي تبعونا ومرحبا بكم. ورانا ان شاء الله بربي الحوايج اللي نجيبوها رانا نطلعوها. رويدات زينين، suspension زينة، فيها التريج كيما تشوفوا هنا. ال raccord ات هذوك كاين بلايص مبنترين وكاين بلايص مش مبنترين، وكريسه صلاة النبي. هاي راه جاية الحية ذيك ثاني، وراه هذا كنصوروها. هذه كاينه، ربي يحفظكم ان شاء الله. فيها كنا جنيه ثاني، فيها شوية تاع الاخرين. وديما ديما راكم يا جماعة الخير، معناتها احنا كي رانا نطلعوا حاجة ما تقولش الله يربح حتى انا تجي تقلبها. انا هذه راني دروك، انا هذه راني شريتها على السيد. مثلا انا كروسه، انا نبيع لك كروسه ومن بعد تديها وتطيح en panne، ما على باليش واش يصرى لك فيها، ماش عارف ذاك، انا ما نعرفكش كيفاه تسوق فيها. كي تطيح en panne يا المعلم ماهيش تاعي، انا كاسبها وراني دركت عليك. انا راني شاريت هذه، راني اليوم راني شريتها، مانيش عارف كاع واش راه صاير فيها. الموتور قال لي زين، باطا زينة، ضروكم مع طريق نسيوها، ومن بعد كي نلحقوا الوساره نقول لكم كاع واش راه فيها. قدوة كي نطلعوا لها فيديو نعاودوا نقول لكم عليها. هذه راهي قدوة صباح عندنا، ورانا نفتحوا صباح حتى للزوج. ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح ليا لهم. هذه واش راه فيها سبيقه؟ يا كوتي على نظافة. روح ربي يسهل ان شاء الله حبيبي، طريق سلامه، وحده وحده. شحال فيها بلاصة هذه؟ 7 بلايص. كش ما سمو فيها، كش ما قالوا لك، كش ما سمونيش. شحال بدينا سمو؟ بدينا 120 طول كاع 120 طول 120. قالكم نبيعو ونبدل. واش حالة المحرك؟ قواط ولا dix-sept؟ قواط. قواط، قواط المعلوم ياه. تحياتنا للناس القواط، روحوا راكم رابحين ان شاء الله. ايه افتح بيبي، افتح الله يفتح عليك. برد فيها، برد خصو رادياتور برك. قال لكم برد خاصو radiateur. تيربو معاود البارح. التيربو معاود البارح. يا جماعة الخير، راه كاين واحد الامور في الكروسه ماهمش اللي يبطلوا البيع عليها، فهمتني؟ انا كي تجيني كيما هكذا تفتح capot وتخزر كذا، قال l'assistée ماشي يمشي. ماهوش l'assistée اللي تبطل على جالو كروسه، قال l'assistée شحال يخدم كاع، تخدموا كاع يجينا مليون زوج ملايين، معليش نتفارضوا فيه ونخلوه لكم نديروا هكا، فهمتني؟ هاتي راه نتفاهم. معناتها اللي عينه حمراء وحاب يشري روضة ناقصه ما تهموش يشري. الصحة زيد قول لي 06 68 68 02 02 75 75 22 22. وراها في الجلفه، وراها في الجلفه، راه ماشي عندنا في وسيره، وما تعيطولناش عليها حنا. هذه ما تعيطليش عليها في الواتساب وتقول لي يا ودي كروسه واش فيها، على خاطر مولاها ها هنا وراه هو اللي كلش، هو كي تعيطوا له في التليفون هو اللي يقول لكم. ربي يحفظكم ان شاء الله. وكاينه حاجة واحدة اخرى، معلومة واحدة اخرى يا جماعة الخير، ال matériel دروك راه ما عندوش سومه، ما عندهاش سومه ال matériel، اي كروسه ما عندهاش سومه. عجباتك ولاقت بيك السومه اشري. معناتها ما تحوش عليه ال matériel يطلع ولا يهبط ولا الله يعاونك. انت عجباتك السيارة كيما هذه، تجي تقلبها، عجباتك ولقيتها هذه اللي تقضي بها صوالحك وهذه في المقدور نتاعك، اشريها. ما عجباتكش ولقيتها خاطيتك، اتلفت تشوف حيه واحدة اخرى. ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.